أطفي السنارة. اليوم صباح إن شاء الله راح أكمل معكم بالجزء الثاني لفستان العيد للبنات. تركتكم بالجزء الأول بعد ما اشتغلت بمنطقة الخصر، وقلت لك أنا راح أشتغل 3 أصابع جورسي من بعد منطقة الخصر لحتى أبدأ بحردة الكم. الكم اللي اشتغلته مثل ما انك شايفة هو كم الجبينيز. أنا كان بدي إياه ربع كم، ممكن إنك تطولي تعملي أطول، ممكن إنك طبعا هون بس بدك تطولي بدك تزيدي الحردات لحتى يصير معك الميلان أكبر، ونفس الشيء الحردات من هون كمان بدك تشتغلي على حردات أكبر. بالنسبة للشغل اشتغلت معك سطر بسطر لحتى إذا كنت بدك تشتغلي بنفس الطريقة. كملت اشتغلت حردة الياقة للظهر، اشتغلت حردة الياقة للصدر، اشتغلت حردة الأكتاف. لكن بالنسبة لتشطيبات الشغل إن كان بالنسبة لتشطيب الياقة، إن كان بالنسبة لتقفيل حردة الكتف، هدول فيديوهات لوحدها قصيرة رح تنزل تباعا إن شاء الله. وبالنسبة للرتوش الأخيرة صبايا، طبعا أنا هون الياقة نفس يعني تقفيلة الكم نفس الطريقة اشتغلت، وهون كان عندي خياطة بسيطة كتير بنات شايفة. وانا عندي هزر اليتيم ما في غيره فحطيته، لاني القطعه مثل ما انا شايفه من فوق ساده، ما حبيت اني ادخل لا نقشات ولا الوان، اكتفيت فقط بالالوان الموجوده وطريقه تدخيل اللون، بحيث اني كانت عم بتلم النقشه وبنفس الوقت عم تختفي الالوان تدريجيا لحتى تعطيني هذا الشيء. اذا كنت عم تستفيدي بتمنى منك الاشتراك في القناه، اذا مالك مشتركه لايك وتفعيل زر الجرس ومشاركة الفيديو مع أصدقائك لحتى تعم الفائدة. نبلش على بركة الله. اشتغلت بنات مسافة من البدن تقريبا ما وصلت على 6 سنتي، أعتقد أقل من 6 سنتي، لسه ما خلصت الستة. تمام. بالنسبة للكم اللي بدي أشتغله هو كم الجبينيز. شلون نشتغل كم الجبينيز؟ أول شيء بدي أعطيك شكله إذا ما كنت بتعرفيه. فعندي فرضا هيئة الصدر، عندي خط الكتف ميلان. بدي احسب اني هلا انا عم بحكي لك على كم تركيب. اول شيء حدد كم التركيب. هذا خط الكتف، هون عندي كم التركيب. تمام. وهذا الخصر. طيب شلون بشتغل الجبينيز او كيف موديله كم الجبينيز؟ كم الجبينيز بدي يكون انا يعني تنزلي عن حردة الكم العادية كم التركيب تقريبا للصغار تقريبا 2 سنتي، وبيتحمل ل 2.5. يعني انا بنزل قريب الاصبعتين، اقل من اصبعتين هيك شيء. تمام. من هالمسافه هي. وعندك خط الميلان هاد، طبعا الكم ما راح يروح هيك، كل ما طول معنا الكم بده يصير ميلان اكبر. تمام. وين بدك توصي بالكم؟ بدك يا ربع، بدك يا نص، حسب انت الطول اللي بدك اياه. هلا من هون من عند هاي النقطه الكم اساسه هيك. تمام. من عند هاي النقطه بتبلشي تعملي، بدك توصلي هيك يعني مثل القنطرة هيك، بدك توصلي هيك بهالشكل هيك، تعملي هالميلان لتحصلي على هاي المنطقة كلها زيادة، فبيصير الكم طبعا هاي المنطقة خلاص بتختفي ما فيها حردة. الحردة هون عنا اياها، هاي الأرقام الحردة. كيف بدنا نشتغل هاي الأرقام؟ طبعا شوفي هون مثل ما قلت لك الميلان عم بزيد، فأنا إذا بدي أعتبر هذا هو خط الياقة وخط الكتف ناقص عنه بواحد ونص للصغار تقريبا، قد نص الكبار، معك ل2 سنتي كل ما كبر الطفل. فهون عندي الطفلة صغيرة فواحد ونص كافي. هلا كل ما نزلت بالكم عم صير الميلان أكبر، يعني عم بيقطع الواحد ونص، عم بيصير 2، عم بيصير إلى آخره. هل شوفي هالمنطقة هاي هون عنا حردة. هون أنا إذا بحسب هيك هالمنطقة ساوي هيك، فأنا تقريبا هون أنا نازلة 2 سنتي. شايفة أنا من هون عم بقول لك واحد ونص على حردة كم التركيب، لكن إذا بدي أوصل لهون أنا وصلنا تقريبا ل 2 سنتي. فأنا بنزل تحت الحردة الأساسية. قديش أنا حردة الكم عندي إياها الصغار قد نص الكبار، فيعني عندك ال 11 12 تقريبا، 11 ونص إلى آخره. فهل اللي بدي أنزله من هون 11 بصير بنزله من هون 11،
اللي تقريبا هون أنا صار عندي الميلان ناقص 2 سنتي، فهل 2 سنتي هون بدي أعوضها. تمام، تحت خط الحردة 2 سنتي هون بدي أعوضها، فعندي تحت الحردة بنزل 2 سنتي، بتحمل 2.5 بتحمل، وارسم هالقنطرة هاي بهالشكل هيك بوصل. بدك أول شي تساويها بشكل مستقيم، يعني هلا عم نحكي على رسم، وبعدين هيك تعملي له خط منحني خفيف وتوصلي مع طول الكم اللي انت بدك اياه. تمام، وهون نفس الشيء. تمام بنات، هاي الحردة اللي بدنا نشتغل. هلا انا وين وصلت بالشغل؟ هون وصلت، هاي المسافة. طيب اللي اشتغلتها هي تقريبا لسه ما وصلت معي 6 إلا. طيب قديش طول الجزء كامل لعند الخصر؟ للصغار عندي اياه 22 سنتي، 19 ونص، بهالارقام هاي. ها 22 سنتي انا اشتغلت منها الستة رح نقول، وهلا بتبلش عندي الحردة. شلون بدي احط ارقامي هون؟ شلون بدي اعمل هون؟ في عندي تزايد معناتها. هلا انت اذا بطلع على هالحردة اللي بهيك الشكل، طلع عليها تشبه حردة الياقة تماما. فالارقام مثل ما بنشتغل بحردة الياقة، نفس الشغل، لكن بحردة الياقة بنخطب نقص يعني. هون رح نزيد. هلا هون حسب انت والشكل اللي بتحبيه مثلا، يعني مقنطرة اكتر، بتحبي يعني القنطرة خفيفة، مثل ما بتحبي. شوفي انا لاني خيطي رفيع وعم بشتغل صغيرة، فرح احط ارقامي 1 1، ولا تكرري الرقم الواحد اكتر من مرتين، نصيحة. بعدين 2، وفي احتمالية اني اعمل 2 تانية وبعدين 3. تمام، يعني الواحد رح اشتغله ان شاء الله، والواحد التاني رح اشتغله ان شاء الله، الاثنين كمان رح اشتغله. لكن الاثنين الثاني بناء على المسافة اللي طلعت عندي اياها هون، اشوف كيف صار طول الكم. انا الكم ما بدي اياه طويل كتير، بدي اياه ربع كم. فاذا حسيت ان الاثنين تمام، يعني انا مجرد ما اعمل الزيادة الأخيرة صار معي طول الكم مناسب، خلص هاي 2 ما رح اشتغل. لكن إذا حسيت إني لسه بتحمل معي، فرح أشتغل كمان زيادة تانية برقم 2، وبعدين الزيادة رقم 3، وأخلص الكم. هيك أنا بكون رسمت الحردة بهذا الشكل. تمام، فإذا أرقامي هي، شوفوا بنات، بهالشكل: 1 1 2، وممكن أعمل الاثنين الثانية، في احتمال إني أعمله وفي احتمال لا، 3. هلا أنا بدي أبدأ بأول زيادة واللي هي 1. نقول بسم الله. هلا هون أنا عندي آخر قطبة من السطر اشتغلتها. هلا بشيل علامتي، ما ضل إلا شغل. وهون طبعا هلا انفصل عندي الصدر عن الظهر. طبعا أنا هلا بدي أشتغل الظهر بنات. فأول شي رح أشتغل الزيادة، اشتغليها بالطريقة كمان اللي بتناسبك. أنا بفضل هي الطريقة لأني ما رح تعطيني تدرجات بالشغل. بنزل على القطبة اللي تحت هاي، وباخد خيطي، هذا هو خيط. تمام، وباخد حلقة. قديش بدي أنا؟ 1. تمام، رح أعلق. هلا أنا قديش زدت؟ 1. طيب بدي أشتغل، وأول قطبة لأني عملت الزيادة هلا مباشر، فراح أشتغل. تمام، هيك أنا اشتغلت الزيادة. صرت بنهاية السطر بنات عند العلامة، بشيلها كمان ما ضل إلها شغل، خلص انفصل الشغل. لكن بدي أعمل زيادة بنهاية السطر. باخد خيط، ما بدي غير وحدة أنا، رح أعلق. تمام، صار عندي زيادة. بقلب شغلي وبشتغل سطر القفا. هيك أنا عملت أول حركة.
واول قطبة هي زيادة راح اشتغلها. تمام. خلصت السطر، بقلب، بدي اعمل زيادة الثانية. شوفي تدرجات ما بيظهر نهائيا بنات، بس عرفي من وين تاخديها. هلا هاي ما باخد منها، باخد ملي تحتها، هاي من هون. تمام. فاول شي بدخل بإبرتي، بسحب خيط وبعلق، وهي القطبة اللي زدتها بشتغلها. وصلت على نهاية السطر، وهلأ اجا دور الحردة الثانية. رح انزل هذا السطر اللي اشتغلته تحت. تمام. اخد قطبة واعلق، بلف شغلي. صار هيك عملت الحردة الثانية، يعني اشتغلت واحد واحد. رح اشتغل سطر القفا بنرجع. صرت صبايا على وجه الشغل، وبدي اعمل هلا الحردة اللي فيها زيادة قطبتين. هاي القطبة اللي عم اشتغلتها، بنزل على اللي تحتها، باخد قطبة. تمام. هاي وحدة. هلا بريح لحتى انا عم بشتغل بالمايل. تمام، في منحنى، فما بدي ازرك القطب تحت القبض، فبريح القطبة. هلا الخيط وين؟ ورا ابرتي هون. بلف وباخد قطبة. صار عندي هاي وحدة وهي اثنين. تمام. هلا هذا خيط برجعه لورا، وهي قطبتي بريحها وبعلقها. صار عندي قطبتين. تمام. هلا بترك سنارتي وببلش بالشغل، واول قطبة بشتغلها لحتى تاخد مداها. شايفة؟ وانا بريحها، يعني حتى بالشغل بريحها. وهي التانية. تمام. صرت عند نهاية السطر. طبعا شوفي انا شغلي كله على الوجه عم بيكون، يعني ما عم بزيد على القفا والوجه. بنزل على القطبة اللي تحت بنات. من هالقطبة اذا بتاخدي ما بتستفيدي، بترجع بيطلع الخيط. تمام. تنزلي على القطبة اللي تحت. ما بدنا تدرجات، بدنا يطلع فرد سحبة. هي قطبة، واذا عندك طريقة زيادة بتفضليها اشتغليها. هاي وحدة وهي اتنين. شايفة؟ هلا هاي بعلى وبريح وما بشد. تمام. راح اشتغل سطر القفا. هلا صرت انا على دور الوجه، بشيك على حرتي، بطلع هيك هيك. لا لسه انا بحاجة لاثنين ثلاثة، مثل ما قلت لك. ممكن انك تعملي واحد اثنين واحد واحد اثنين ثلاثة أربعة، الأرقام مثل ما بدك حطيها. هلا هون أنا راح أرجع أعيد الاثنين وأنزل، آخذ قطبة وهي الثانية وبعلق. تمام. زدت اثنين، راح أكمل السطر وأعمل الزيادة بالطرف الثاني. صرت بنهاية السطر وبدي أزيد. بنات عم بشتغل معكم سطر بسطر لحتى يكون كل شيء واضح. بهمني إنك تعرفي كل التفاصيل اللي اشتغلت فيها. هي واحد وهي اثنين. تمام. هي بعلقة وريحيها، لا تشدي الخيط، لا تشدي. شوفي بدنا نحن هذا الشكل بدون تدرجات. رح اشتغل سطر القفا ونجي على الحردة الأخيرة، واللي هي 3 قطب زيادة. وصلنا عند الحردة الأخيرة بنات.
هي أول قطبة خيطي وورا إبرتي 2. هلا بدي وحدة ثالثة أنا، برجع خيطي وبريح، وهي الثالثة. هلا برجع خيطي وبعلق قطبتي، تمام، وبشتغل. وصلت على نهاية السطر، وهلا آخر زيادة رح أنزل وآخذ قطبة، تمام، هي وحدة، وهي الثانية، وبرجع خيطي وباخذ الثالثة، وهي القطبة اللي ضلت عندي، تمام، بريحها. صار عندي 3 قطب زيادة، 1 2 3. طيب هلا اللي علي بنات إني أشتغل. هلا شوف بطلع هيك على الحردة، تمام. أنا بدي أشتغل ربع كم، بدك تطولي الكم مثل ما قلت لك، زيدي القطب. يعني أنا درجت 2 مرتين، أنت عملية فورا 1 2 1 1 أو 1 2 3 4، ممكن توصلي ل5. يعني الخيط رفيع بيتحمل إذا عم تشتغلي مثلي هيك بخيط رفيع. طيب هلا أنا هون خلصت بالنسبة لطول الكم وشغله. هلا أنا هيك بدي أضل رايحة جاي عم بشتغل هيك، أنا بكون عم بشتغل الأكتاف والأكمام بنفس الوقت. رح أوصل لمسافة المفروض ينتهي معي خط الكتف. إذا بدنا نحكي على طول الجذع كامل، فرح يكون هو المفروض لهالعمر يعني معك من 21 ونص 22 ونص بتحمل. فعندي هاي المسافة لازم أشتغل قبل. رح أوصل لعند حردة الياقة، حسب الياقة بدك تشتغليها. أنا رح أعمل الياقة بدون فتحات، فلذلك رح أكبرها شوي بحيث إني فورا ينلبس بدون ما أضطر إني أعمل فتحات. وأشوفكم إن شاء الله عند حردة الياقة. صبايا وصلت هلا عند حفرة الياقة، وبنفس الوقت بدي أعمل حردة الأكتاف. طيب قديش أنا اشتغلت؟ أعطيك القياسات. يعني قربت على 19، تمام. طالما هيك أنا يعني إذا بوصل 20 21، يعني كتير القياس بيكون مناسب لهذا العمر، وعلى كل حسب القياسات الطفلة اللي عندي. طيب هلا بالنسبة للحردة والأرقام اللي بدي أحطها، شلون بدي أوزع. أنا عم بشتغل كم جبينيز، يعني الكم موصول بالبدن. طيب بالعادة نحن هذا أول شيء كم الجبينيز بتحسبيه مثل حساب كتف الساحل، نفس الحسابات، تقسيمة على 3، وهي دائما تقسيمة على 3 يعني. بس أما بالنسبة للحسابات فبيشبه كتير الكم الساحل، في نقاط اختلاف بسيطة كتير. طيب البداية بدي أقسمه على 3، تمام. بدي أحسب حسابي. هون الفرق عندي إني أنا عاملة زيادة، تمام. هلا أنا طالعة أكتر من عرض الأكتاف. قديش طلعت؟ عملت حردة 1 1 2 2 3 بطرف، وعملت حردة تاني 1 1 2 2 3 بطرف تاني، تمام. هدول الأرقام ما بتدخل بالحسبة. ليش؟ لأن هي أصلا للكم، ما لها علاقة بالأكتاف. طيب ضل عندي هون 20 ب20 ب20، تمام، يعني 60 قطعة. طيب أنا إذا بقسمه على 3 مثل ما قلت لك بطلع معي 20 ب20 ب20. هلا إذا بحسب هيك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، تمام. بطلع هيك هال10 كياقة فستان بدون فتحات، أنا بشوفها قليلة، تمام. وأنا عندي كم جبينيز وبدي أكبر الياقة، إذا طبعا هذا بيشمل الكتف، يعني هي عرض الكتف وهي للياقة نفس الأعداد. أنا هيك بالنظر بشوفها صغيرة كياقة، فلذلك راح أطالع من الأكتاف وأعطي لها الياقة. قديش بدي أطالع من كل كتف؟ 4 قطب. يعني هيك بصير عندي أنا إذا شلت 4 قطب بضل عندي للكتف 2 4 6 8 10 12 14 16، تمام. وإذا زدت الأربعة من هون 4 من هون للياقة، فبصير عندي هي 4 زيادة وهي 4 زيادة، هي الياقة، تمام. بشوفها هيك عرض لياقة فستان بدون فتحات كتير مناسبة، تمام. صار عندي تقسيمة معناتها 16
28 16 للأكتاف ما عدا الزيادات اللي زدتها. الأكمام لسه عم بقلك ما حسبتها. راح أحط هلأ أنا كل العلامات لحتى ما أخربط. أحط العلامات وبرجع لك لحتى نشوف كيف بدنا نشتغل. حطيت هلأ أنا العلامات بنات وصار عندي هون بالنسبة للتوزيعة الياء أخذت 28 الكتف 16 زائد الحردات اللي زدتها أنا من الطرفين هون 16 زائد الثلاثة 2 2 1 1 يعني 9 قطب. تمام. هي الحردات ما لها علاقة نهائيا بالأكتاف لكن زادت على الأرقام. ليش؟ لأن الكم موصول. تمام. هلا أنا كيف بدي أشتغل الكتف؟ كالعادة بدنا نقسمه على 3 بحيث إني أنا عندي 3 حردات. كيف بدي أوزع؟ عندي هون أنا رح أوزع 2 4 6 8 9 2 4 6 8 2 4 6 8 تمام 9 8 8 وأعمل حردات. هون نفس الشيء. طيب بالنسبة للياء بتدرج. كيف بدي أعمله؟ 1 1 2 2 راح أعمل على 3 حردات والباقي بالنص. تمام. أنا راح أعمل 2 3 من هون كمان 2 3 وبالنص 1 2 3 4 5 6 7 8 9 يعني 18 قطعة. تمام بنات. راح نبلش. أول شي راح أختم 9 قطع. هاي أول قطعة. تانية. هاي رقم 9. تمام. هي أول خطوة. طيب اللي ضل عندي 2 4 6 8 2 4 6 8. هلا وين بدي اشتغل؟ بدي اشتغل لهون. بدي اكمل هذا الكتف اخلصه. بدي اوقف وانتقل على الكتف الثاني والياء طرف اخلصه. لا انا راح اشتغل بهذا الطرف طالما الخيط معلق. راح اشتغل معناها لعند الياء. هلا هون قطعت وصلت عند الياء. عندي حردات 2 وبعدين 3. هي 1 هي 2 هي 3. تمام. ومثل ما قلت لك بتحبي تبلشي من هون وتخلصي وبتحبي ترجعي تخلصي هذا الطرف الاول. راح ارجع وهون راح أبدأ بإني أعمل أول حردة واللي هي الثلاثة. تمام. 1 وهي رقم 3. خلصت أول حردة بكمل. شوفي ضل عندي قطبتين هن للياقة هدول. تمام. بنقل علامتي وبشتغل لآخر السطر. وصلت عند نهاية السطر بسحب آخر قطبة وبقلب. وهلا عندي الحردة رقم 8 قطب. أول قطبة ثاني قطبة بقلب وحدة على وحدة. هي أول وحدة بكمل ل8. هي رقم 8. طيب بكمل وبوصل على الياقة. آخر قطبة هون عند الياقة بسحبها. بشتغل مثل ما اشتغلت بالكتف. بقلب. هلا عندي أول قطبة تاني قطبة بدون شغل وبقلبهم على بعض. هاي وحدة. قديش عندي هون الحدة؟ 2. هلا بشيل علامتي. هاي القطبة معناتها لازم أختمها. بختمها مع قطب الكتف. تمام. معناتها ضل عندي هلا خلصت آخر السطر. هلا عند نهاية السطر آخر قطبة بسحبها وبقلب. ضل عندي هل 8 قطب لازم أختصرهم أو أختمهم. هي آخر قطبة بنات. خلصت هذا الطرف. بنشيك قبل ما نقص الخيط. شوفي حردة الكتف وهي الياقة جزء منها طبعا. تمام. هلا علي قص خيطي وعلق من هون وابلش بهذا الطرف. وصلت هلا على الطرف الثاني بنات. بدي اشتغله بترك خيط مناسب وبجي على الشغل هون. بدك تعلقي هالقطبة وبدك تتركيها هيك وبالضم
يعني تحاولي انك تصلحي فيها، وبدك بالنهاية الشغل الخيط هذا اللي بيضل معانا ترتبيه كله بيصير. هلا عندي هاي القطبة ممكن اني اخذها مع هاي كاملة واشتغل، وممكن للسهولة اكثر اني اخذ طرفها واشتغل اول قطبة من هون وهاللفة اشتغل معاها. تمام. ليش؟ حتى اخلص من هذا الفراغ اللي بيصير بيناتهم. على كل بكل الاحوال بنات هذا الخيط لما نخفيه بدنا نرتب الشغل. طيب هي اول قطبة، وهلا انا عندي اول حردة هون، الحردة الوسط الكبيرة هي 18 قطبة راح اختمهم. هلا هي اخر قطبة بنات. تمام. ضل عندي 3 2. راح اخلص السطر وابلش بحردة الكتف. حردة الكتف وين؟ على الوجه الخلفي. اول رقم هو 9. راح ابلش، وطبعا راح اشتغل قطب خلفية، بختم خلفي 1، وهي رقم 9. ضل عندي 2 4 6 8 2 4 6 8. بخلص السطر، وصلنا عند نهاية السطر. بقلب أول قطبة وتاني قطبة. هي 1 عندي هون لحد 3 2 3. تمام. ضل عندي قطبتين. هلا بخلص السطر كمان بنات وبعمل الحردة، وصلنا عند نهاية السطر وآخر قطبة. شوفي عم بسحبها مثل ما هي. بقلب هون عندي رقم 8 الحردة الثانية بالكتف، فراح أشتغل 8 قطب وأختمه. ضل عندي شوفي هلا 8 قطب بشتغلهم هدول للكتف. تمام. بنقل علامة، قطبتين للياقة، وآخر قطبة بسحبها. وهلا بقلب أول قطبة والثانية. علامة بشيلها، وهي القطبة اللي ضلت من الياقة لازم أختمها مع الكتف. صار عندي 2. اللي ضل عندي هن 8 قطب للكتف. هي 2 3 4 5 6 7. آخر وحدة بسحبها. وهلا بقلب وبختم. خلصت ختمة الكتف الثاني بنات. هلا بفرد هيك شغلي، بطلع هيئتي، وهذا الكتف والثاني. تمام. خلصت. هلا بقص خيطي، وببدأ هون بدي أشتغل الصدر اللي اشتغلته بالحردات هون بالزيادات زائد الأطوال نفسها. راح أشتغل، لكن أنا بدي هون أميز عندي ياقة الصدر قديش بدي إياها. أقل من ياقة الظهر. أنا هون حردت الياقة. تمام. بتحدديها، يعني بتحطي هيك عندك القطعة جاهزة على القطعة، بتضلي بتحطي وبتقيسي قديش بدك إياها لهون لهون حسب ما تحبي ياقتك وكبرة. وبنفس الوقت بدك تحسبي حساب إذا بدك تعملي لها إضافات، لأني رح يروح من وسعية الياقة. راح أشتغل وأوصل معكم عند حفرة ياقة الصدر ونشتغل. اشتغلت صبايا الصدر مثل ما اشتغلت بالظهر تماما، نفس التزايدات، وقطعت مسافة بالأكمام. وصلت هيك عم بحط قطعة على قطعة. تقريبا أنا وصلت عند حفرة الياء. تمام. هلا غم الياء بالنسبة لك أنت قديش بتحبي. أنا عندي فرق ياقة الظهر عن الصدر 5 سنتي، ومن راس الكتف من هون لهون 7 سنتي. بدك إياها أقل اشتغلي كمان سطرين أو 4 أسطر. تمام. لكن أنا لسه عندي شغل على الياقة، لذلك عم بعمل مسافة تريحني بالشغل بحيث إن تضل الياقة واسعة مريحة باللبس. طيب هلا بالنسبة لهون أنا قسمت نفس التقسيمات اللي اشتغلتها كمان على الظهر. هون للكتف قسم، وللكتف الثاني والياقة. الياقة بالظهر أخذت معي 28 قطبة، بالصدر أخذت معي 27. هون ناقصني قطبة. ليش؟ أنا من الأساس لما اختصرت عند الخصر وأنا طالعة
فرق عندي الصدر عن الظهر بقطبة واحدة، فكانت من نصيب ياقة الصدر. تمام. ممكن انك تعوضيها تجيبي من الاكتاف براحتك، لكن انا خليت الارقام مثل ما هي. طيب هلا انا بدي اشتغل شلون بدي ياتي. دائما بقول لك الحرف ارسميها بالشكل اللي انت حاببتي. انا حابه ياقة الظهر كتير. شوفي شكلها. وحابه تطلع معي ياقة الصدر نفس الشيء قدر الامكان. ادوار ما عديت، كله تقديريا بنات. انا عم بحط قطعه على قطعه وبشتغل. عم بفرجيك شلون طريقتي بالشغل. بتحبي تصادفي الارقام تماما، عدي ادوار وشوفي الحردات اللي انت سويتيها. كل ما غمقتي الياقه وبدك اياها تفتح معك، انا ما بدي اشتغل سابرينا، لا. يعني انا شغلي ما بدي اروح على الاكتاف، انا شغلي بالياقه، لكن قدر الامكان بدي ارسمها مفتوحه. فكل ما بدك تغمقي الياقه بدك تكتري الحردات، يعني بتقللي الاعداد وبتكتري الحردات المرات اللي بدك تحردي فيها. تمام. انا شلون بدي ياتي. قدر الامكان بنات، قدر الامكان بدي اطلعها بهذا الشكل مفتوحه يعني. تمام. نحن بالعاده الياء المدوره بننزل هيك تقريبا شي اصبع على الصغار، وبعدين بنحط الارقام اللي بدنا نشتغل. يعني نحن عم نشتغل هون، في عندنا مسافه بدنا نشتغلها بدون بدون تناقصات. تمام. انا بدي الياء هيك. طيب كيف حطيت الارقام؟ انا هون عندي 7 قطب، حطيت 3 2 2 1 1. وبدي اياك تنتبهي على شغله. هلا هون نفس الشيء. هون انا عندي هلا الارقام المبدئيه حطيتها. تمام. هلا بيجي على الشغل الاساسي. قديش بده يضل معي قطب. عندي 1 1، عندي 2 2، عندي 3 3، وضل عندي 2 4 6 7. معناتها ضل عندي قطبتين كمان 1 1 للطرف الثاني. معناتها صارت عندي الواحد 3 مرات. هون 3 مرات. طيب انا شوفي شخصيا ما بفضل الارقام هيك يعني تتكرر اكثر من مرتين. لذلك هون انا عندي مجال اني لحتى اشتغل هالياء المفتوحه هي اللي بدي اياها، وعندي اسطر كفايه. عندي غمق بالياء انا 7 سم لبين ما اوصل لهون عند اخر الكتف. ممكن اني بعد حردة الاثنين ابلش اشتغل حردة الواحد، بعدين سطر ما اشتغل حردة، سطر اشتغل الحردة، سطر ما اشتغل الحردة، سطر اشتغل الحردة. تمام. هذا الشيء بناء على الشغل بنات. واذا بدك تضبط الاعداد من الاساس ما يعني يصير عندك اخطاء، عدي الادوار. طيب انا هلا بدي اباشر معكم وبدي اشتغل السطر. هلا هون انا لساتني بالكم، لسه ما وصلت عند حدة الكتف. لذلك بدي اشتغل هون بدون تناقصات واوصل لعند الحردة الكبيرة. بتحبي تكملي من هون تشتغلي، بتحبي ترجعي وتشتغلي هذا الطرف. انا راح اشتغل هذا الطرف اول شيء وبعدين انتقل على الطرف الثاني. لذلك راح اشتغل لهون وبرجع لكم. وصلت هون انا بنات. شوفي عندي 1 1 1 2 2 3. راح تبدأ عندي الحد. اول شيء راح اختم 3. رايح الختمة. هي ختمت الثلاثة. راح اكمل السطر وارجع على اخر قطبة لنكمل الحبات. وصلت عند نهاية السطر، وهلا هاي القطبة بسحبها مثل ما هي بقلب. واول قطبتين بدون شغل، وشغلي بنات بالاسطر القصيرة كالعادة. هي 1، عندي هون 2، رايح الختمة. تمام. هاي 2. بكمل السطر وبرجع على الختمة اللي بعدها. الحردة اللي بعدها بنات كمان 2. هون عم بسحب القطبة وبقلب شغلي أول قطبة وتاني قطبة. وهي 1 وهي 2. هلا بشتغل وبعد الأدوار بنات. بشوف أنا قديش ضل لي لأوصل للكتف. كيف بدي أعد الأدوار؟ عندي هدول جاهزين، أدوار جاهزة، وعندي هدول أسهل سنابل جاهزة. شايفة بنعدوا 1 2 3 4. وهون عندي نفس الشغل. بشوف أنا قديش ضل عندي أدوار، وبشوف أنا كم حردة ضل عندي، وبناء عليه راح أقرر كيف بدي أقسم شغل الواحد واحد.
وصلت بنات عند نهاية السطر. شوفي أنا عديت هدول السنابل هاي وعديت هون. بتحمل معي الشغل بإني أشتغل سطر وسطر لا تناقص. يعني هلا أنا آخر حردة اشتغلتها هي الاثنين، فبهذا السطر ما راح أشتغل حردات، راح أشتغل السطر كامل. تمام. بقلب وبسحب أول قطبة وبكمل شغلي. يعني هذا السطر ختمة ما كان في عندي. تمام. هلا السطر اللي بعده راح أشتغل الختمة الواحد. وصلت عند نهاية السطر. هلا هاي القطبة بسحبها مثل ما هي وبقلب شغلي، وهلا بشتغل الحردة الواحد. تمام. ضل عندي قديش؟ قطبتين راح اشتغلهم بنفس الطريقة. بمعنى هلا هذا السطر بروح وبرجع ما في حردة، برجع السطرين اللي بعدهم هو السطرين اللي بعدهم بشتغل فيهم الحردة الثانية اللي فيها قطبة واحدة. شايفة أنا هلا بنهاية السطر هاي راح أشتغلها. شوفوا شكل الحردة كيف عم بيطلع. هلا بلف وبرجع سطر القفا مثل ما قلت لك ما فيه حردة، بخلصه وبرجع لأعمل الحردة الثانية. وصلت بنات عند نهاية السطر. تمام. اجا دور اني اعمل ختمة. تمام. لذلك رح اسحب اخر قطبة بدون شغل. هون عندي هون ختمة واللي هي واحد. رح اكمل هذا الشغل واوصل معكم لعند حردة الكتف حتى نختمها. تمام بنات. شوفي انا وصلت هلا عند راس الكتف، لسه مثل ما قلت لك عندي قطبة. اشتغلت السطر اللي ما فيه زيادة. تمام. هلا هون عديت السنابل هاي تبعت الكم، طلعت بقياس الطرف الثاني. لذلك لازم ابلش بحردة الكتف. من هون عم بعمل حردة الكتف، ومن هون آخر قطبة لازم أشتغلها كمان أعمل لها حردة. طيب عندي أول حردة واللي هي 9 راح أشتغل وأختم 9 قطب، وهاي رقم 9. بكمل السطر. وصلت عند نهاية السطر العلامة ما ضل إلا شغل وآخر قطبة بسحبها وبقلب شغل. هلا هون ضلت عندي آخر ختمة بنات وللياقة. تمام. راح أشتغلها. هيك أنا خلصت أعداد الياقة. طلع عندي الكتف. وصلت عند آخر قطبة بسحبها وبقلب، وببدأ هلا ختمة الثمانية، وهي رقم 8. اشتغل بقلب على القفا. يعني لا تستقلي الأعداد وتقولي بختم، لا، عندك شغل لسه سطر قفا. وصلنا عند نهاية السطر وآخر قطبة بنسحبها. هلا نحن وين؟ بآخر ختمة للكتف. قديش الأرقام عندي؟ هن 8. تمام. وهي آخر قطبة. بشيك عليها قبل ما أقص الخيط وبشوفها. تمام. هذا طرف. تمام. شايفة؟ هلا علي أقص خيطي وأعلق خيط من هون وأبلش حردة الطرف الثاني. بدي أعلق الخيط، وهون رح أجي على أول قطبة أنا اشتغلتها. فيكي تاخدي طرف وفيكي تاخدي طرفين، وأنا هالمرة بدي أخد طرفين. حتى لو شوي تعذبت لما أشتغلها، لكن بدي أخد طرفين مع بعض، وبترك شوية مسافة من الخيط، وباخد أول قطبة هاي مع هالقطبة، وبشتغلهم قطبة واحدة. هلا عندي هون بنات ختمة قديش؟ 7. بدي أشتغل أول شي ختمة ال7. هون عندي أول قطبة هاي. بعدين
2 وهي رقم 7. تمام بنات، هلا شوفي حتى ما أكون عم بعيد الشغل، ختمت الختمة الكبيرة واللي هي 7. تمام، هي علي اللي اشتغلته بهذا الطرف أشتغله بهذا الطرف. كيف؟ هون راح يكون الختم الياقة على الوجه وختم الأكتاف على القفا، وهون راح مثل اشتغلت ختم الياقة على القفا وختمة الكتف على الوجه. هلا حرتي 7 خلصتها. تمام، بروح وبرجع بشتغل حردة الثلاثة، بروح وبرجع بشتغل حردة الاثنين، بروح وبرجع بشتغل حردة الاثنين. تمام، هلا ضل عندي الوحدات وانا اشتغلت من سطر ايه وسطر لا. تمام، بعد ما اخلص الاثنين بروح وبرجع بدون ختم بهذا الطرف، بروح وبرجع بختم واحد، بروح وبرجع بدون ختمة، بروح وبرجع بختم واحد، بروح وبرجع بدون ختمة، بروح وبرجع. هلا هون بضل عندي وحدة بكون وصلت عند حردة الكتف، معناتها راح اختم 9 وارجع لهون اختم الاخر قطبة من الياقة وارجع اكمل حردات الكتف وبكون خلصت الياقة كاملة بنات. تمام، هذا الشغل راح اشتغله لوحدي وارجع لكم بنهاية الشغل. خلصت شغل الكتف الثاني صبايا، مثل ما انك شايفة هي هي الحردة وهي الياقة اللي اشتغلت. تمام، هي الياقة شوفي، هي الياقة اللي انا بالاساس رسمت بدي اشتغلها. تمام، هلا نرجع على الشغل النهائي. الشغل النهائي بالنسبة لي ضل عندي خياطة الأكتاف، ضل عندي خياطة تحت القبط بنات، هي الحردة اللي هون وهون، وضل عندي التاتش النهائي اللي بدي أحطه مثلا كزينة للفستان، يعني إذا بدي أعمل له إضافات. كل هالشغل راح يكون بفيديوهات قصيرة راح تنزل تباعا، بدي اياها تاخذ حقها من التصوير، ولربما انت حابه تشتغلي شيء غير انا اللي اشتغلته، لربما اني تستفيدي منه بفيديوهات عفوا بقطع ثانيه انت حابه تشتغليها، فانك ترجعي له وتكون فيديوهات قصيره. لذلك كله راح تلاقيه ان شاء الله بصندوق الوصف، وزائد في لينك لقائمة تشغيل كاملة بكل الفساتين اللي اشتغلتها بالقناة للبيبيات، بحيث اني اذا كنت حابة تلاقي اي فستان كله يصلح لفصل الربيع، وهالمناسب هلا جايتنا العيد. بودعكم بامان الله.